السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جينا لكم بنوع جديد، فيديو جديد. اصلاح ايمي هاتف شاومي مي 9 تي. الرقم المصنعي او الاسم المصنعي ديفنشي. الهاتف مغلق البوتلودر. طبعا تم تفتيش الهاتف بروم انج فراموير عن طريق اوفي UFI بكريدي او عن طريق حساب او موثوق تقدر تفلش الانج فراموير. هلا بعد ما فلشنا انجل فروم وير تم تصفير الايمي. تصفير الايمي هو عن طريق الاوامر الفاست بوت او عن طريق الدي اف تي برو. راح نشرح من اي خانة. راح نصفر قدامكم مرة تانية الاي اف اس. ناخد اي دي بي في البداية. بسم الله. نعمل ريبوت فاست بوت. بعد ما يدخل الهاتف معنا في الفاست بوت نمروا لخانة الفاست بوت، او بتحب عن طريق الاوامر عن طريق فاست بوت ايرس مودم ST1 مودم ST2 FSG، يا عن طريق اداة DFT برو. بكل سهولة بوان كليك تحط التليفون بالفاست بوت، تضغط على ويب EFS وبشكل تلقائي مثل ما انا شايفين صفر المودم 1 مودم 2 ايرس FSG. هلا بعد تصفير القطاع الاي اف اس صار فينا نكتب الايمي بشكل صار فينا نصلح الايمي او نكتب الايمي بهذا الشكل. بعد اقلاع الهاتف بناخد بورد دياك حيكون مفعل بشكل تلقائي، نكتب الايمي هون. الايمي طبعا نشيك عليها ونتأكد منها قبل ما نكتبها، ومثل ما اتفقنا دائما وابدا بسم الله الرحمن الرحيم توكلنا على الله. كم كتابة الايمي بشكل صحيح. مثل ما شفنا اول شي الايمي كان 00، بعدين صار الايمي مكتوب بشكل صحيح. ملاحظة الايمي رقم 2 فقط، ما نكتب الايمي رقم 1. ومن ثم من كتابة ملف QCN ملف اصلاح الشبكة ديفنشي ريباير نتورك. بعد اصلاح الايميل يفضل نعمل تيست للهاتف، نعمل على التقلاع نحط خط نشوف الشبكة تعمل بشكل سليم، ومن ثم تفتيش الهاتف مرة اخرى ومن ثم تفتيش الهاتف بفلاشة رسمية حتى لا يتم بعد تفليش الهاتف بفلاشة رسمية نقع بمشاكل الشبكة ونضطر الى تفليش الهاتف مرة اخرى على السيرفر او على UFI، وهذا يؤدي الى خسارة اخرى في الكريدت. بعد اقلاع الهاتف نشيك على ال IMEI ان شاء الله امورنا تمام وبخير. هلا بنعمل الريبوت فاست بوت مرة تانية. ناخد الDB هلا بدنا نفلش فلاش رسمية ستوك روم للهاتف، ومنفلش الهاتف بفلاش رسمية. آخر إصدار يفضل. طبعا طريقة التفليش بتحب عن طريق مي فلاش تول، بتريد عن طريق UMT، بتريد عن طريق DFT برو. في كتير طرق للتفليش وخيارات كتيرة، وانت كيف بترتاح. رح نفلش الفلاشة بفلاش رسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. هاتف بفلش معنا هلا فلاشة رسمية. بعد الانتهاء من التفليش رح يشتغل الهاتف معنا ان شاء الله بدون اي مشكلة، مع عمل الشبكة بشكل سليم. واستودعناكم في امان الرحمن، ودمتم سالمين، وجزاكم الله كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.